ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. النهارده جايلكم بفيديو جديد. عايزاكي تحطي لي لايك للفيديو ده، ولو لسه اول مره بتشوفيني مش مشتركه معايا في القناه تنوريني بالاشتراك من علامه الاشتراك اللي تحت باللون الاحمر عشان يوصلك مني كل جديد وتشوفيني على طول. ويلا بينا مع بعض على طول نخش في الفيديو. النهارده بقى الفيديو النهارده خلاص الولاده على الابواب. هدوم ريان، مشتريات ريان. بصوا بقى اللي ما يعرفش، احنا 3 بنات وولدين. 3 بنات وولدين. بتشوفوا هبه معايا على طول، وطبعا انا قدامكم على طول. اللي مش بيظهر تولين دي الاصغر يعني الاصغر مني على طول، وهبه اصغر حد فينا. تولين بقى بصوا ما بتحبش السوشيال ميديا خالص، يعني ما بتظهرش في السوشيال ميديا خالص، فعلى طول تلاقوني ان انا مش بطلعها، ما بترضاش تطلع معايا، ما بتحبش تتصور معايا فاللي هو مش بتلاقوها ظاهره. فعشان كده ممكن معظمكم يتفاجئ ان انا ليا اخت ثالثه وكده. لكن هبه عادي، هبه عامله زي كده اللي هي اصغر واحده فينا، بتحب ان هي ايه تطلع معايا وكده. طبعا انتوا عارفين ان انا قلت لكم ان تولين هتنزل تجيب كل حاجه، لان انا فعلا والله العظيم عايزه اقول لكم انا محلله انيميا لحد دلوقتي 4 مرات ورا بعض. كانت الانيميا كانت 7 وبعد كده بقت 8. اخر حاجه لسه مستلمه التحليل امبارح 9.9. يعني الحمد لله بدات ان هي تتحسن، لان الولاده على الابواب، وان انتوا عارفين ان انا هولد قيصري وكده. فالدكتور قايل لي لازم القيصري بتنزفي كتير، لازم نظبط الانيميا قبل الولاده. فاللي هو ضغطي على طول واطي، مش بقدر ان انا انزل، ما بنزلش كتير. معظمكم يعني على طول قاعده في البيت، حركتي قليله، بغيب عليكم بيبقى غصب عني، وانتوا عارفين ما بعملش حاجه في البيت بايدي خالص. بالذات الشهر ده انا جايبه هبه قاعده معايا تعمل لي كل حاجه، لان بجد تعبانه مش عايزه اقول لكم بسبب الانيميا. نزلت جابت لي الحاجه كلها. بصوا بقى انا عايزه اقول لكم انا ما قدرتش الصراحه، انا شفت الحاجه ورجعتها تاني مكانها عشان اوريها لكم. فعشان كده بصوا والله العظيم بصوا بقى تعالوا اوريكم تولين جابت ايه. بصوا جايبه لي اولا الدبدوب ده وكاتبه عليه ويلكم ريان. بصوا اهو، هطلع بقى الحاجه كلها وهوريكم بدل ما اقعد بقى اطلع كده كل شويه. ما رصيتش حتى والله العظيم الحاجه في الدولاب، قلت لا الا لما اوريكم الاول هي جايبه ايه وعامله ايه. بصوا طبعا انا عايزه اقول لكم في خالد كان اول عيل، يعني اول عيل لينا واول حفيد لينا، كنا جايبين له حاجات هدوم بالهبل. هدوم انا لو اعرف ان انا هخلف ولد تاني انا ما كنتش شحت الهدوم دي. كميه هدوم كنت جايباها لخالد بالهبل. المشكله مش في كده، المشكله ان كان في كمان هدوم والله العظيم خالد ما لبسها. يعني ما اتحطتش كده على هدوم خالد من كتر، ما اتحطتش على جسم خالد من كتر ما هو ما كان كميه الهدوم اللي احنا جايبينها. المره دي قلنا لا احنا هنجيب، يعني خالد ما استفادش بالهدوم، وما شاء الله العيل بقى بيبقى في السن ده بيكبر بسرعه. يعني مثلا ممكن الشهر الجاي الهدوم دي ما تخشش فيه، عايزين تاني هدوم. فاحنا بقى اتقرصت في خالد، فانا جايبه المره دي الحاجه يعني جايبه الحاجه على قدي، بحيث ان انا كل شهر هضطر ان انا اجيب وكده. فلا جايبه الحاجه على يعني بالظبط، يعني اللي هو مش ايه، مش مبهوقاها كده زي ايه، زي خالد. ماشي. بصوا بقى كل ده تولين اللي جاي تولين اللي جايباه مش هحططاها ومرمطاها. بصوا قالت لي ايه بقى، انا مش هجيب لك شنطه تكون مرسوم عليها بيبي وكده، عشان ما تبقيش مجبره ان انت لما تبقى يعني لازم نازله بيه تلبسيها. انا هجيب لك حاجه تستخدميها تنفعك، يعني تمشي بيها في اي وقت. دي الشنطه اللي هي جايباها اهي، شيك قوي قوي قوي، تسلم ايديها حبيبه قلبي ربنا يخليها لي. بصوا بقى جابت لي اللي هو الشامبو بتاع جونسون، والبودره بتاعت جونسون، ودي اللي هي بتاعت الودان، اللي هي الودان. قربي كده هبه اوريهم. وده الزيت بتاع الاطفال، ده الزيت اهو. ودي اللي هي مكتوب عليها كولونيا الريحه. بصوا بقى تولين انا ما اعرفش جايه على نفسها كده ليه، يعني انا شفتها قلت لها انت ما لقيتيش حاجه صغيره قالت لي انا مش عرفني انت هتتنكي، كنت انزلي انت يا اختي هاتي حاجتك. قلت لها لا انت جايه على نفسك كده ليه بجد. ماشي مش مهم، هضطر ان انا اشتري. وطبعا المناديل المبلله اهي، والسكاته. ماشي. ما اعتقدش كده ان في حاجه ناقصه، انا مش عارفه ليه، يعني حاسه ان انا اول مره اولد انا في حاجات ياما يعني خالد دلوقتي ابني عنده 4 سنين، فاللي هو حاسه ان انا مش فاكره حاجه ومش ناسيه حاجه. بس اعتقد ان دي الاساسيات. لو في حاجه ناقصه اكتبوا لي برده في الكومنتات، يعني نوعي بعض، وعوني انا اختكم برده في الله. لو في حاجه فايته مني قولوا لي. البامبرز انا لسه هنزل اجيبه، يعني انا عارفه كده كده لما اجهز الشنطه انا مش انا طلعت الحاجه اوريها لكم، واحط الحاجه في الدولاب.
ماما هتيجي ان شاء الله يوم الجمعه عشان ترتب معايا الشنطه اللي هناخدوها معانا، واشوف برده هاخد معايا ايه ليا وكده، فهنرتب كده كده الشنطه مع بعض. فلو في حاجه ناقصه قولوا لي، انا عارفه ان كده ناقص البامبرز، بس لو في حاجه برده ناقصه تاني قولوا لي. بصوا بقى، جابت له البناطيل الداخليه اهي. طبعا شراب، قالت لي انا هجيب شراب واحد، احنا يا بنتي في الصيف مش في الشتاء، لا انا هجيب شراب، قلت لها ماشي. اهو بنطلون تاني، البناطيل بقى الداخليه اهو 3. في بناطيل تاني تقريبا مش عارفه، استنوا عشان ايه الشنطه، انا شفت الحاجه 4 اهو. انتوا عارفين ان احنا بنهتم بالداخليات. 5 6 جايبه له اهو، 5 6 بناطيل. في تاني بناطيل ولا ايه؟ لا تمام. وجايبه له تيشرتات قط اهي، وريهم يا هبه، قربي لهم كده، وريهم التيشرتات عامله ازاي. بصوا الجمال، جايبه اشكال بقى قط اهو، طبعا مقفولين من تحت، وعايزه اقول لكم خامتهم بسم الله ما شاء الله، يعني تسلم ايديها. جايبه لي يعني حاجات بجد خامتهم. بصوا بقى دي خامتها مختلفه خالص، قربي لهم كده عليها كده، بصوا الخامه دي خامه مختلفه خالص عن التانيين ماشي. وجايبه له اهو قط تاني، مشخلعاه بقى في حته القط دي، مشخلعاه. بصوا يا خلاصي متحمسه قوي للهدوم. يعني الصراحه السن ده تبقى هدومهم شكلها حلو قوي. بصوا القط، شايفين؟ بصوا في قط تاني هنا اهو. بصوا طبعا انتوا عارفين ان انا هولد في اول 10، فاللي هو اول 10 دي الدنيا حر، فاحنا بقى ايه هنلبسوه قطات بقى. ده نص اهو الشكل ده، جابت له الفانيلا تاني نص اهي ساده. هي قالت لي انا عامله له بقى تشكيله، هي كتر خيرها، هي اصلا مش متجوزه اصغر مني ولا مخطوبه، فيعني كتر خيرها ان هي جابت الحاجه دي ما تعرفش يعني. واهو نص كم تاني اهو. بصوا بقى حيده في قلبي، ده في قلبي. بصوا الجمال. يا خلاصي خالص. ربنا يرزق كل مشتاق يا رب، ربنا يرزق كل مشتاق. بصوا الجمال، بصوا الجمال اهو. طبعا بصوا هي جايبه من كل حاجه من الداخليات 6، يعني جايبه 6 قط وجايبه 6 كم. احنا 6 قط و6 نص، ما جبناش بكم خالص، لان زي ما قلت لكم احنا في الصيف، يعني مش هجيب كم خالص دلوقتي الا لما يعني ايه قبل الخريف كده بحاجات بسيطه هجيب. انا ما قلتلهاش صراحه تجيب خالص اي حاجه، اي تيشرتات بكم، لان احنا اصلا يعني هو مولودي يعتبر في الصيف، الجو الصراحه ربنا يرحمنا برحمته. بصوا نص كم تاني اهو، عاجبني قوي. جايبه له بقى كام سلوبيتا، جايبه له 3 سلوبيتات اهم، عشان هو اصلا عنده اللي انا وريته لكم في الفيديو الاخير عنده 6 ولا عنده 7، فقلت لها هاتي 3 عشان يبقوا 10 سلوبيتات. بصوا بقى الجمال، شايفين الحلاوه؟ وبصوا مقفولين من تحت، يعني من تحت مقفولين اهو كأنه شراب اهو. شكلهم حلو قوي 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 اهو. بصوا دي عجباني قوي، وبرده كلهم مقفولين من تحت. قالت لي عشان رجله برده تبقى ايه، تبقى متغطيه اهو. شايفين؟ تحفه. جابت له برده 2 كبرتايه بالطواقي بتاعتهم، واحده بيضه اهي كبرتايه كده. طبعا قلت لكم الدنيا حر، فجايبه بقى بصوا الكبرتايات خفيفه اهي، بس خامتهم مريحه جدا جدا جدا. بصوا خامتهم مريحه، وطاقيه بالطاقيه بتاعتها، وجايبه له برده الكبرتايه دي بالطاقيه بتاعتها اهي، اللبني دي اهي بالكبرتايه بتاعتها اهي. بس اعتقد انا مش هحتاج حاجه اكتر من كده. البامبرز هنزل اجيبه
عارفه كده كده انا عايزه اقول لكم اصلا عايزه التلاجة فاضيه، عايزه انزل بجيب شويه حاجات ان شاء الله هنزل اجيبهم. لو ما كانش بكره هيبقى يوم الجمعه ان شاء الله هنزل اجيب الحاجه دي. هنجيب بقى شويه حاجات للتلاجة، وقلت بالمره لما اروح الهايبر اشتري البامبرز. بس اعتقد ان انا كده يعني معايا داخليات 6 بناطيل 6 قط 6 نص، انا ما جبتش بكم لان الجو اصلا حر. عندي 10 سلوبيتات 2 كبرتايه اهم خفاف. فكده كده يعني شهر ولا حاجه هنزل اجيب حاجات تانية لان العيال بيكبر. انا ما اتقرصت في خالد يعني بقول لكم لدرجه ان انا والله شحت حاجات بالورقه بتاعتها، اللي هو من كتر ما انا ما كنت جايبه له كميه هدوم. خالد جايبه له كميه هدوم في حاجات ما اتلبستش لان هي ما كانتش داخله فيه و فلا اتقرصت. فكده انا شايفه ان كده حلو قوي. وهنا بيتهيألي يعني الشامبو البودره الزيت الببرونه طبعا فلين دي ربنا يهديها هجيب واحده اكبر. الكولونيا الريحه الزيت ده ايه الزيت البودره الشامبو. فاعتقد ان هو كده اتسلكت اللي هي الودان دي اللي هي المناديل القطنيه والمناديل المبلله. ما اعتقدش كده ان في اي حاجه تاني هتبقى محتاجه. طبعا انا الهدوم دي كلها هرصها دلوقتي في الدولاب وهنجهز الشنطه مع بعض. وان شاء الله لما اجهز الشنطه مع بعض اجيب اوريكم. عايزه بقى اجيب عبايه عشان لما اولد ان شاء الله تبقى عبايه شيك كده البسها بعد الولاده. وعايزه اجيب حاجه اروح بيها، يعني عايزه اجيب حاجه اروح بيها وعايزه اجيب حاجه اروح بيها عشان يبقى كله كده جديد في جديد وتبقى فتحه خير عليا. بس كده انا انتوا كلكم فين مشتريات ريان فين مشتريات ريان. ادي مشتريات ريان اهي الحمد لله. تولين يعني شالت هم من على قلبي عشان انا ولا بقى بنزل ولا بطلع ولا بعمل حاجه ولا بسوي حاجه فانجزتني. فبس عايزاكم تدعوا لي ان اليومين دول يعدوا على خير لان انا خلاص زي ما قلت لكم خلاص قربت ان انا اولد. خلاص هجهز الشنطه معاكم لما ماما تجيلي ان شاء الله قريب. دعواتكم ولو في اي حاجه ناقصه عايزاكم ان انتم تكتبوا لي تحت في الكومنتات ايه الحاجات اللي ناقصه ان انا اجيبها اشتريها اظبط كده الدنيا لان استويتوا. استنوني في فيديو جديد وبحبكم قوي وادعوا لي ربنا يا رب يرزق كل مشتاق بالذريه الصالحه. بحبكم قوي.